السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أصدقائي الكرام متابعينا في كل مكان، متابعين قناة Arabic SketchUp. أهلا بكم. النهارده في الدرس 23 معايا هنشرح أداة Trim Extend. بالظبط كده الأداة ديت هي إيدك ورجلك في قلب وأنت بترسم أي حاجة، لأنك هتحتاجها بطريقة غبية جدا في كل وقت أو في كل حاجة أنت بترسمها. إيه هي Trim Extend؟ Trim Extend عبارة عن كالتالي. لو أنا عندي خطين كده، نخلينا في ترم الأول. عملت الخطين دول وبعدين أنا مش عايز الخط ده، فطبعا في الكاد لما اجي امسح مثلا خط، طبعا الخط ده على بعضه هيروح ممسوح. لا، فترم هتروح مسحه لي بس الحته ديت وهتسيب لي الجزء التاني. بالظبط. لو انا مثلا عندي حيطه وعملت الباب كده، طبعا عايز افرغ الباب، فبالترم هيروح مفرغ لي الباب بتاعي. تمام. الاكستند بقى عباره عن ايه؟ عكس الترم. اللي هو ازاي؟ انا عندي خط كده ومعايا خط كده، فبالظبط هيبقى ايه الخط هنا لحد ما يوصل لحد اي حته مغلقه عليه. طبعا اتلخبطت بالكلام ومش فاهم ان انت بتقول ايه يا باشمهندس، فخلينا ندخل احسن في الموضوع على طول. اول حاجه يا عم عندك الترم هنا اهيت. تمام. ولو دوست هنا هتلاقي اكستند بتاعها. تمام. انا بتعامل مع الاداه ديت بالترم تي ار، وادوس كيورد اوكي. او من الموديفاي فوق، وهلاقي عندي هنا لو قلبت كده هلاقي الترم بتاعي، الترم هي موجوده. نيجي نمسك خط اولاني ونيجي نمسك خط تاني. دلوقتي انت مش عايز الجزء ده، الجزء اللي هو ده اليمين ده، انا بتحرك له عند الماوس مش عايزه. فلو جيت مسحته وحددته ومسحته، ايه اللي هيحصل لي؟ هيتمسح الخط كله على بعضه. تمام. فالحل ايه؟ الحل في تريم. بدوس تي ار وادوس انتر، ثم اختار الشكل كله وادوس انتر تاني، واجي مثلا امسح الجزء ده، امسح الجزء ده، امسح الجزء ده، امسح الجزء ده. ممكن امسح ده وامسح ده. تمام. ما ينفعش طبعا امسح ده امسح ده لان خلاص ملوش خط متصل الناحيه الثانيه. تمام. ده كده الترم. طب نشوف الترم في حاجه تانية كده كتير. هي الترم اصلا مليان في كل حاجه انت هتحتاجها. زي ايه؟ ده مثلا وليكن حيطه بتاعتي، وده باب ارك. اوكي. وعملت مثلا من هنا لهنا، عملت مثلا ارك كده اهو. تمام. طبعا لما اجي ارسم رسم معماري ما ينفعش طبعا كده اي حد يفهم هيقول لك ان الحيطه مخترقه الباب، يعني فاهم؟ لازم ابقى اوضح الباب بتاعي. فادوس تريم تي ار انتر، واروح محدد الشكل كله وادوس اوكي، وامسح ده وامسح ده. تمام. ده كده امر تريم. ممكن امسح ده، امسح ده، امسح ده، امسح ده، امسح الخط ده، امسح الخط ده. تمام. ده كده امر ايه؟ التريم بتاعي. زي بالظبط كده هتلاقي حصلت معاك كتير. عملت بالظبط كده، يعني وليكن مثلا ده كده عبارة عن سلم، وعملت قلبات السلم بتاعتك. يعني مثلا ايه، حبة حلوين كده. ماشي. نخليها مثلا كام واحدة كده حلوة. نصغر بس ده كده لحد تحت هنا. حلو. جيت رسمت ده وده بير السلم، فقالك ينقل لي ده الناحية التانية. نقلت ده الناحية التانية، جيت نقلته هنا كده، طلع فيه بص حته خوازيق كده على الجنب. طبعا لو جيت حددتها كده وامسحها الشكل هو يتمسح مع بعض. طب اعمل ايه؟ دوس تي ار تريم وادوس انتر واحدد الشكل كله بتاعي، دوس اوكي. هاجي اشيل بس الخطين اللي فوق، واجي من هنا واحدد كده اهو، اشيل الشكل ده كده، يعني اشيل ده. تي ار اهوت. ممكن ادوس تي ار وادوس انتر مرتين من غير ما احدد الشكل. طبعا دي بفضلها احسن، يعني عشان يعني ممكن ترخم معاك في حته انك تحدد طول ما انا بحدد فانا بعمل تريم للشكل اللي انا حددته فقط. تمام. اما بعمل تريم تي ار دوس انتر ثم انتر مرتين، فهو بيعمل لي سيلكت اول لكل حاجه مرسومه عندي، اقدر العب في التريم بتاعها. تمام. ممكن نشوف مشروع عندنا كده بسيط. يا ريت يفتح المشروع ده معايا. مسهل. لحظة من فضلكم. يلا ماشي، قرب اهوت. ده مشروع مثلا موجود اهو. تمام. عايز امسح مثلا الخطوط اللي داخله دي كده البدايه اهي. ادوس تي ار وادوس انتر عشان اقدر اعمل تريم لاي للاشكال دي كلها. اوكي. جيت مثلا هنا، رحت ماسح مثلا الشكل اهو، الحته دي كده، رحت ماسح دي كمان كده. تمام. رحت ماسح دي كده.
رحت ماسح الحته دي كده، الفاصل بين الخط ده والخط ده. اوكي، اقدر بقى احدد دول لوحدهم وامسحهم. شايفين ده كده بالظبط ترم معايا. ممكن ده مش هيتمسح معايا لان اصلا الشكل بايظ. كمل معانا بقيه الشكل لان تقريبا الشكل التاني هنج والكلام ده كله، فنكمل احسن معايا. كده احنا عرفنا الترم بتاعي بالظبط اهو، ده شكل كده كامل اهو. حلو، جيت عملت ترم لقيت ان الخط ده ترم مرتين وانتر. اوكي، ترم انتر انتر. اوكي، اقدر بقى مثلا امسح اي شكل متداخل لخطين، يعني امسح الخط ده وامسح ده كده، الشكل يبقى عامل ده كده براحته. اوكي ممكن امسح ده كمان كده عشان ده كله يبقى لوحده، اعمل له مثلا جوينت يكون متصل كله على بعضه. تمام، ده كده امر. ده كان بالنسبه لي امر ترم بسيط جدا وسهل وهنحتاجه كتير قوي. هتلاقي ايدك اصلا بتعمل تي ار على طول. عندي امر تاني اسمه اكستند. امر اكستند اللي هو قلت لك بالظبط كده بيكمل الخط. ده كان بيقص الخط، لا ده بيكمل الخط. ازاي؟ عندي مثلا ده خط والخط ده عايز اجيبه لحد هنا. تمام، احنا ممكن نعمل بالاستريتش اس، واروح عامل كده ودوس انتر اتحرك يعني فاهم، ولكن الخط ده كله بيقول لاين على بعضه فهيتحرك كله لانه اخترت كله حته واحده. تمام، ممكن اس كده اهوت اهو. تمام ممكن بالخط ده اعمل ترم وامسح الخط ده. حلو، نيجي بس كده لموضوعنا. وقفنا لحد هنا، عايز اعمل اكستند بحيث الخط ده يوصل لحد هنا، يوصل لحد الحيطه بتاعتي هنا. يا اما اختاره من فوق اكستند وما بحبوش، او اختصار بتاعه اكس اي اكس. اوكي، يا اما انا الصراحه بشتغل بحاجه تانية اسمها ايه بقى، اختار الترم بتاعتي، بختار الاتنين في واحد، منها بستخدم الترم اصلا الاساسيه، منها في نفس الوقت بعمل اكستند. دوس ترم طبعا مرتين زي ما احنا قلنا. اوكي ثم ادوس حرف الشيفت، هتلاقي بتاع بص اهو بيشتغل معايا اهوت، بيوصل معايا الخط اهو. شايفين بيوصله كمان مره. بمعنى ايه بالظبط؟ بمعنى ان انا لو عندي مثلا اهوت ده السلم بتاعي اللي احنا كنا بنتكلم فيه، ودي ده بير السلم بتاعي. خلينا بقى نعمل حاجات كده حلوه. تمام نخلي مثلا البير ده لحد هنا. اوكي اعمل اكسبلود. اوكي شيل الخط ده، اعمل مثلا اللهم صل على حبيبي المصطفى عليه الصلاه والسلام، نعمل مثلا كده. مثلا اهوت تمام ممكن نخلي بس ده كده لحد هنا. تمام حلو، وهدي كده الناحيه التانيه. بص يعني شكل انا عامل لك شكل معوق على بعضه، وده في النص كده. حلو كده، ادوس ايه بقى؟ ده طبعا لازم يحصل لها تريم، اللي انا امسح الاجزاء اللي فوق. تمام، وامسح الاجزاء ديت اللي جايه بين السلم، وفي نفس الوقت اعمل اكستند للخطين دول والخطوط ديت. ادوس ايه تريم بتاعي تي ار من الكيبورد، انتر. اوكي اجي امسح الخط ده وامسح الخط ده واجي امسح الخطوط دي كده بالظبط. تمام، في اي مشكله معايا؟ لا مفيش اي مشكله. طب خلاص اختار بقى الحاجه الثانيه اللي هو الاكستند بتاعي. طب اعمل ايه في الاكستند؟ ادوس حرف الشيفت واجي اقرب على الخط، هيوصل لحد الشكل، لحد الاقرب خط ليه. كذلك نفس الكلام، هنيجي هنا لو مسكت على الحرف كده هيعمل لي من ناحيه اليمين، جيت كده هيعمل ناحيه الشمال. تمام شايفين كده، اروح ماسك ده كده اهو وعامل لحد هنا حته واحده وانا دايس شيفت. اوعى ادوس تاني مره هيروح موصل لي الناحيه التانيه، لا خليني كده ودوس شيفت تاني واختار الناحيه التانيه. حلو، ده كده امر معايا، امر تريم، امر اكستند، من الامور اللي جميله جدا اللي انت هتختارها، ومن الامور اللي انت وانت بتستخدم اي رسمه انت بتعملها هتلاقيها على طول شغاله، ايدك بتقول لك اهي. تمام ار اي يلا يا حبيبي يلا. ده امر من امور بقول لكم عليها، ولكن الشكل بتاعي طبعا هي مثلا ده خط الارض بالنسبه لي مستوى الزيرو، وده مثلا اكسات
عدد الخط معايا، ادوس تريم، انتر وامسح الاشكال ديت اهي. هو معلش بس الجهاز مهنج معايا شويه. يلا هو الصراحه مهنج معايا، فيعني ايه مش لازم. كل اللي عايز اقوله ان انا كان عندي خط كبير هنا، ده منسوب الارض بتاعتي، وكان عندي شويه اكسات كده سي او كوبي، كان عندي شويه اكسات طبعا. فترم طبعا مفيش الاكسات ما ينفعش انها تعدي خط الارض، فحددتها مره واحده كده وشلتها معايا. كده يكون خلصنا حلقه النهارده، حلقه جميله جدا وبسيطه في برنامج الكاد، كورس الكاد معانا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.